الصيف على الأبواب، وده اللي خلانا نعمل مشروع لطيف كده بصينية كانت قديمة عندنا وشوية مستلزمات ممكن تلاقيها في محل الحدايد أو محل المستلزمات الفنية. هكتب لك تفاصيلها في الوصف. وأهم حاجة بقى صدف بقالنا كان سنين بنجمعه، ده اللي خلى المشروع ده يبقى حاجة صيفي كده ظريفة. وأنا متحمسة جدا تشوفي نتيجته في آخر الفيديو. أنا ريم من فريق كال منزل. ما تنسيش تعمل لنا فولو على يوتيوب وإنستجرام وفيسبوك. وما تنسيش كمان إن الفيديو متقسم أجزاء مكتوب أساميها في الوصف. ممكن تضغطي على اسم الجزء اللي انت عايزاه تروحي عليه على طول. يلا بينا. اول حاجة عملتها هي اني غسلت الصينية، نضفتها كويس جدا عشان لو اي حاجة لازقة فيها. بعد كده انا كنت هغير لون الايدين فصنفرتها كويس عشان اللون يثبت عليها كويس. وبعدين غطيت الاجزاء التانية بورق ولزق زي كده عشان وانا بلون الايدين ما يجيش عليها اي حاجة. واستخدمت السبراي بينت ده لونت بيه الايدين. وعلى فكرة الحاجة اللي مش باينة هنا ان الايدين بتاعت الصينية كانت مخدشة ومتهالكة وعشان كده انا لونتها. بعد كده بقى اهم حاجة جبت الصدف كله وبدأت ارصه على الصينية بالطريقة اللي انا عايزاه يثبت عليها. يعني احط كل صدفة في الوضع اللي انا هبقى عايزاها تكون فيه بالظبط. في الاخر مليت كل الفراغات بصدف صغير. وبعدين رجعت تاني بسوبر جلو لزقت كل صدفة في مكانها بالشكل ده. طبعا بعد المرحلة دي ما خلصت السطح بتاع الصدف يعني مدحرج، فمش هينفع الواحد يستخدم الصينية بطريقة مظبوطة. فنعمل ايه؟ استخدمت الإيبوكسي ده عبارة عن مادتين بيتخلطوا مع بعض. فلبست الجوانتي الأول عشان ما ينفعش ألمسه بإيدي. ودلقت المادتين الجزئين من الإيبوكسي دول لازم يتحطوا في حاجة ما تكونش معدنية. وبعد كده خلطتهم بالراحة بالراحة عشان ما يجيش فيهم بابلز أو رغاوي. وبعد ما اتأكدت إن المادتين اندمجوا مع بعض كويس جدا فضلت أقلبهم حوالي دقيقة. دلقتهم بالراحة جدا وبحرص بحيث إنهم يغطوا كل الصدف وكمان يعملوا فوقه طبقة مسطحة متساوية تماما عشان الواحد يعرف يستخدم الصينية. وعشان أتأكد إن سطح الإيبوكسي ناعم ومتساوي تماما استخدمت الشعلة دي أشيل بيها أي بابلز أو رغاوي متبقية زي كده. سبتها تنشف وتجمد ليلتين وبعدين الصينية بقت جاهزة للاستخدام. وبقت حاجة تانية مختلفة تماما عن الصينية القديمة المخدشة اللي بدأنا بيها في الأول. قولي لنا رأيك بقى في النتيجة وقولي لنا كمان كل أسئلتك.